هلي هلالك والبدر اهو بان. مرحبا يا حلوين، اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، بس هالمرة الفيديو كلش سهل وبسيط ويستغرق بس دقيقتين وبمكونين بس. راح نحتاج الى بسكت وتفاحتين بس، ماكو غيرهم. راح نبرش التفاح. وهنا أنا بعد ما برشت التفاح راح أجيب البسكت وأكسره. وبعدين راح أعجنهم ويا بعض. وصفتنا كلش سهلة وما تستغرق غير دقيقتين، مكونين بس، أحلى حلا يطلع عندكم. عجنوهم كلش زين ويا بعض، وبعدين شكلوهم بالأشكال اللي تحبوها، وتقدرون تخلون عليها يا بودرة الكاكاو أو مبروش جوز الهند. وهنا أنا جبت بودرة الكاكاو وراح أشكلهم بالأشكال دائرية، راح تكون الأشكال، وراح أخلي عليها الكاكاو، وراح أجيب بعدين مبروش جوز الهند وأخليه وياها. هذا الحلا ويا فنجان القهوة يطلع كلش طيب، جربوها وما راح تندمون. لمتابعتكم، وإذا سويتوها ألف عافية مقدما. باي باي.